بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على علي بن أبي طالب، ليس الله الغالب، فحل الفحول، زوج البتول، ابن عم الرسول، أبو السبطين الحسن والحسين، علي الآية، على الراية، علي غمق البحر واغمق، علي لو ما تدارك نوح تغطو السفينة شراعها الشقق. إلى كل أرهابي أقول حسبالك نخاف وما نروح نزور، توقف بالدرب وكلابك تتهن، جماعية المقابر نصها للزوار، مو انت ترتهن ذاك مارتهن، قصدنا المحتوى مو بالضريح نبوس، ولا تعني المعادن إلنا بوستهن، بس ندري بعلي واقف ورا الشباك، وندن الشفايف حتى يختمهن، ينعرفن لأن ما دام مختومات، الله يحرم للنار تويتهن. وأقول لك عالولاية وعصمة أهل البيت، انت بيا شريعة تريد تنكرهن، ولايتهم جنح وأعمالنا احنا طيور، إذا نقطع جنحهن ياهو يرفعهن، ما تصعد صلاة ينكر الكرار، لأن طرق السماء بس علي يندلهن، علي على الرد الشمس أكبر جسم بالكون، بس جفوف سائل يا جزيرتهن، علي ملبس الخادم ثوبة من ثوب، وثياب السمن للموت لابسهن، علي لولا علي الكلهن يحلهن كان، وعلي اللي ما يحلهن حيدر يحلهن. نعم من موسى أكرم أنت يا الكرار، وحق وادي طوى والقلة اخلعهن، لو موسى النبي دخل طوى عليك ترى رب العرش قلب قلابسهن، خيبر يفتهن ما عندك الباب، بس عندك حيطان تشلعهن، أسرع منطلق بالدنيا هو الضوء، وانت النور حيدر يعني أسرعهن، ليش تقص راسه عيونه مفتوحات، ما يلحق عليك شلون يطبقهن، لذلك بالحرب يتلمسون الروس من تخطف عليهم خاف قاطعهن، والبطران جاني يقول لي ليش الزور، ومن يقول القبور تفيز زايرهن، لك شوف القبب ما بيه لزقة تراب، جبرائيل.